معناها تقول عنك الاخبار المتداولة الكثير، خاصة على صفحات فيسبوك. سؤال بسيط جدا، هل لديك ما تخفيه على توانسة؟ والله شنو هل لدي ما اخفيه؟ في الفيسبوك مواقع نتاع حركة النهضة نسبوا لي نملك ضيعات وسواني وكراهب. انا ما عنديش permis، فهمتني؟ وكاري لحد الان. انا عندي لهم حاجة يا سيدي، اللي يطلع ملكي خذوا 90% واعطوني 10% منه فقط. اما نحب نقول حاجه، هاو فين وصل المستوى نتاع الخصومة السياسيه. هذا كذب، والكذب شرعا حرام واخلاقيا عيب بلغه المجتمع. وقت اللي تصبح خصومه نتاع حزب مع حزب تتم بالحملات كيف هذه، نقولوا راهو هذه احزاب لا اخلاقيه. ونحب ننهي بجملة واحدة في هذا: التوانسة فاقوا يا حسره. ما قالوا لهم يخافوا من ربي، انتخبوا اللي يخاف من ربي. شوية اللي طلعوا هما بركة ما يخافوش من ربي، الناس كلها طلعت تخاف من ربي كان هما ما عاتش. توا كلام الليل مشى مدهون بالزبده، وكلام الفيسبوك تطلع عليه شمس الحقيقة ويذوب، وما يبقى في الواد كان حجره. وكان ثم حاجة لنتحاسب وماذا بينا الناس الكل، وانا اولهم. خلي يبدو بيا ما يسالش.